السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نكملوا الفيديو تاع الكيكه اللي سبقت ودرتها، تكمله هذه هاملك في les photos، ان شاء الله تعجبكم. برك ملاحظة على le moule هذاك اللي خدمت به. لا حبيتوها كيما ديالي استعملوا 26 سنتيمتر، لا حبيتوها عالية استعملوا اقل منه. نبداو بالتزيين الشوكولاتة باش تحطوها تبرد. هذا التزيين الاول باش تخرجوا des cigares، تحبوا تخرجوها des cigares اللون تاعها ابيض واسود، ما عليكم ديروا الا الابيض من التحت والاسود من الفوق وتتبعوا الطريقة هذه. هنايا الشيكولا لازم تشوفوها حتى نشفت، كي يديكم تسيبوها ما تلصقش ابداو ديروا les cigares تاعكم عادي، وإلا نشفت بزاف راح تتكسر لكم ولازم تعاودوا تقعدوا غير تذوبوا فيها، ونعرفوا الشيكولا كي ندوبوها بزاف تنشف. هذه الطريقة الاولى. نزيدو نديروا الطريقة الثانية. الطريقة الثانية هي شيكولا، يعني c'est pas des morceaux ولا بصح كيما نقولوا كيما ديروا بالموس تاع البطاطا. هذه طريقه كيما تاع الموس تاع البطاطا باش تخرجوهم، تخرجوا تزينوا بهم. هامليك كيفاش جاو. عندنا هنا زوج طرق، عندكم يعني عده طرق في الانترنت، يعني تلقاو بزاف، تلقاو على شكل بابيون، على شكل des rondelles، دوائر. دوك نديرو le cornet. اللي ما تعرفش دير le cornet بال papier بالورق، دوك نوري لها الطريقة كيفاش سهلة. اول حاجة تحكموا ورق الطهي ولا ورق الزبدة، تقسموه ولا ديروه على شكل مثلث كبير يعني عريض، وهاي لك طريقه يعني ان شاء الله موضحة في الفيديو. تحكموا la partie اليمنى دوروها، تحكموها بال trombone من الفوق، ومن بعد الترومبون هذاك نحيوه. Voilà normalement الطريقة راها باينة ان شاء الله. يعني اللي ما تعرفش دير le cornet تحبوا تشرو هذاك même la poche هذيك jetable ولا ديروا هذه. هاني ندير بالعقل ونعاود لكم هذه باش نديروا فيها شيكولا للتزيين، ولا باش تكتبوا الاسم تاع في الاخر في la tarte تاعكم، تستعملوا الطريقة هذه. هاد la poche هذه تاع ال papier كيما راكم تشوفوا من تحت راهي بزاف رقيقه، تحبوا تقطعوها على حساب ال dimension تاع الشيكولا ولا تاع la crème اللي راكم حابين ديروها. تحبوا même تقطعوها يعني كبيرة وتدخلوا فيها la douille هذيك اللي تجي مع la poche، وتستعملوها عادي يعني normal، بصح شنو jetable bien sûr. ان شاء الله تكونوا فهمتوا الطريقة، يعني سهلة بزاف. Donc la poche هذه واش حنديروا بها حنايا؟ راح نعمروا بها الشيكولا، ندوبوها bain-marie يعني حمام مريم، نعمروا بها الشيكولا ونشكلوا خطوط ولا des zigzags كيما حبيتو. هذوك الخطوط ولا les zigzags راح نديكوريو بهم كاع الكاطو تاعنا. وشنو اللي قلت لكم، الا حبيتو ديكوريو بالشيكولا لازم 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 كي تمسوها وتشوفوا يديكم شوية بالشيكولا حبسوا، لا شتو يديكم نشفت شوية تمتم روحوا خدموا بها وشكلوا الاشكال اللي حبيتو. Voilà هام ليك الاشكال تاعنا اللي شكلناهم. وعندنا شكل واحد اخر دوك نديروه، وهو دائرة ولا دوائر. عندكم غير تحبطوا هذيك الشيكولا تاعكم في ال marbre هذاك، تخلوها تنشف شوية ومن بعد تبداو تروليو الشيكولا تاعكم كما راكم تشوفوا في الصورة. كما عندنا كانا هاد les cigares كانا راهم خشان، ما عليكم غير تبعدوا شوية وتروليو الشيكولا تاعكم هذيك. هاوليك الشكل النهائي تاع les chocolats اللي درناهم للتزيين. نبداو ب la farce تاعنا، الحشو تاع الكيكه. عندنا 200 غرام شيكولا. ندوبها في ال bain-marie en attendant نوجد la chantilly ديالي ولا la crème fraîche طلعوها شونتيي. انا درت شونتيي هنايا كاس تاع شونتيي غبرة، زدت له نص كاس تاع حليب بارد. و bien sûr كيما تعرفوا كلش حطوه في ال congélateur يبرد très bien باش طلعوا la crème fraîche تاعكم ولا شونتيي. انا هنايا خلصت la crème fraîche donc درت chantilly. Chantilly هذه واش ندير لها؟ ندير شيكولا فوقها ونخلط مليح تولي comme une mousse، نديكوري بها الكاطو تاعي لداخل. هاد la mousse هادي تاع الشوكولا اللي نحشو بها الكاطو تاعنا، كيما نعرفوا la mousse bien sûr دائما من تحت للفوق نخلطو. استعملوا فرشيطه parce que متقوبه، احنا لازم ما نستعملوش حاجة كيما نقولوا مغلوقه كيما المغرفه ولا باش يدخل الهواء هذاك. هذه دوك نحطها، الا مازال ما تستعملوهاش حطوها في الفريجيدير باش ما تحبط لكمش la chantilly تاعكم. En attendant ولا من جهة اخرى نوجد كانا 200 غرام شيكولا سوداء ندوبها في ال bain-marie حمام مريم، ونزيد لها 200 تاع la crème fraîche. كي ندوب الشيكولا هذيك au bain-marie نزيد لها la crème fraîche ديالي au bain-marie كانا، ولا شيكولا خيرو les pastilles هذوك الدوائر الصغار. غليو la crème fraîche تاعكم وحطوها فوق الشيكولا هذيك تذوب، c'est la ganache bien sûr شكون ما يعرفهاش. هنايا خلطوا على شكل دائرة، يعني des cercles، vous faites des mouvements تاع cercle باش تدخلوا هذيك la crème fraîche في الاخر في الشيكولا تاعكم. الا خليتوها في الفريجيدار تجمد لكم تيبس شوية، sinon استعملوها directement. هنايا pour الكيكه هذيك باش نقطعوها يعني متساوية، هاي ليك طريقه تاع cure-dent. ما عليكم تحطوا الا حبيتوا تقسموها على زوج، حطوا cure-dent واحد في chaque côté، ديروا 4 ولا 5 دبروها على الكيكه. وإلا حبيتوا تقسموها على 3 ما عليكم الا تحطوا deux cure-dents زوج، وفوق ال cure-dent هذاك نقسمو دائرة. يعني لازم les cure-dents يكونوا زربعوهم على الكيكه واحد 4 ولا 5. فوق ال cure-dent هذاك نقسمو الكيكه، وفوق ال cure-dent deuxième ثاني نزيدو نقسمو الكيكه باش تخرج لنا متساوية. يعني هذه طريقه من طرق يعني باش تقطعوا الكيكه يعني متساوية. كما راكم تشوفوا لهنا بين cure-dent وال cure-dent لازم يكون عندنا l'espace متساوي باش تخرج لكم كي تقسموها تخرج لكم متساوية، ما تخرج لكمش معوجة. دوك بالموس واش نديرو؟ ما نقطعوش تمتم، نشلحوه شغل نديرو خط نتبعو على هذاك ال cure-dent هذاك، نديرو خط بالموس ومن بعد نقطعو من الداخل. يعني ملاحظة برك، يعني الكيكه تاعكم الا حبيتو تقطعوها يعني ما تتفتتش بزاف ولا ما تقطع لكمش وما تكسرش عفوا، soit ديروها في الليل la veille، يعني ليلة من قبل وجدوها وخلوها يعني تبرد bien comme il faut، ولا ديروها الصباح كامل وما يعني ما تقسموهاش حتى العشية لا حبيتو باش تقدروا تقسموها. هنا كما كنتوا تشوفوا في الصورة راني قطعتها يعني بسهولة. Bien sûr الكيكه تاعنا لازم نشربوها بالشربات. نتوما وجدوا الشربات اللي حبيتو. انا درت نص كاس تاع تشينا معصوره، برتقال معصور، كملت عمرته بالماء voilà، ونص كاس سكر. خليوه يغلي، une fois يغلي حسبوا له 6 دقائق وطفوه. هنا نشمخو الكيكه تاعنا مليح bien comme il faut، يعني باش تخرج لنا مشمخه ماشي ناشفة. ومن بعد نعمروا الكيكه تاعنا ب la mousse اللي وجدناها ب la chantilly ولا ب la crème fraîche، طلعوها وزيدوا لها الشيكولا. هنايا يعني ملاحظة، الا حبيتوا la crème تعمروها la mousse تعمروها، ما عليكم الا تستعملوا la poche à douille، يعني ديروا des cercles هكذا دوائر، عمروا مليح la mousse. ولا ما حبيتوهاش معمره ديروا الطريقة هذه كما درتها انايا، عمروها يعني غير بال spatule. انا هنايا ما حبيتش ندير la poche à douille باش ما نعمرش بزاف la mousse هذيك وما تخرجليش في الاطراف. انا مانيش حابة تخرج لي بزاف في الاطراف parce que راح نسقيها ب la ganache من الفوق بالشيكولا. ولا حبيتوها كامل ب la mousse هادية ما عليكم الا تعمروا وتديروا بها كاع les côtés. ما تنساوش لهنايا تشربوا الجهة الفوقانيه تاع الكيكه، ما تخلوهاش ناشفة. ونفرغوا la ganache تاعنا من الفوق. انا هنا la ganache راني وريتها لكم من قبل كيفاش درتها، بصح هي لا هي يعني في الحقيقة انا كيفاش استعملتها، انا ديك ذوبتها وربيتها من الفوق. هنا برك باش نوري لكم الطريقة، انا ذوبتها تمتم حطيتها فوق الكيكه ديالي، parce que الا خليتوها راها تجمد لكم، راها كما نقولوا تنشف. ومن بعد ما عليكم الا تزيدوا لها يعني la crème fraîche ولا يعني تقعدوا غير تزيدوا. هنايا نديكوريها من بعد ب la crème chantilly. هنايا la chantilly واش درت، طلعت la chantilly تاعي une fois بدات تطلع زدت لها واحد 2 مغارف ولا 3 مغارف كاكاو، طلعتها مليح يعني حتى ولات كيما يعني consistance تاعها كيما الزبدة. زدت لها الكاكاو وديكوريت بها من الفوق كيما راكم تشوفوا، يعني ما طاحتش كامل، يعني حتى même الغدوه ما تطيحش، يعني تقعد يعني شاده روحها. la chantilly كيما درت من قبل، درت نص كاس حليب بارد وكاس شانتيي. هنايا الاطراف تاع الكيكه ديكوريتهم بالكاوكاو، الكاوكاو حمصته عفوا، سوا ديروا الكاوكاو effilé ولا اللوز effilé ولا الكاوكاو حمصوه ورحيوه يعني خشين وحطوه في les côtés تاع الكيكه. وهنايا راه كيما راكم تشوفوا شيكولا اللي كنا درناها من قبل، حطوها في الفريجيدير تبرد مليح وديكوريو بها. يعني قلت لكم في الانترنت يعني تلقاو بزاف انواع تاع décoration تاع الشيكولا، يعني بطريقة مبسطة تقدروا تلقاو وتقدروا ديروها يعني بنفسكم في الدار، يعني شكل جميل. تقدروا تكتبوا directement في الكيكه تاعكم كيما حبيتوا. استعملوا la poche à douille chocolat normal، دوبوها ما تزيدوا لها والو، وكتبوا واش حبيتوا. هنا دوك نزيد شوية شونتيي من الفوق، يعني الديكور يعود لكم كيما حبيتوا، ديروا كيما حبيتوا. يعني ان شاء الله تجربوا الكيكه هذه، يعني بنينه بزاف ومشربه مليح، surtout كي تبات، يعني vraiment هايلة. والكيكات راهم مختلفة، راهم بزاف، كاين بزاف، كاين تاع الليمون، كاين يعني اللي حبيتو. هي la base تاع ال génoise، une fois تعرفوا ال génoise c'est bon، ال décor يعود يعني الاختيار يعود للشخص نفسه. كملنا الديكور تاع الكيكه، حطوها في الفريجيدير حتى العشية ولا حتى يعني تحكم روحها مليح. وجدوا الماء سخون، انا قريب غليته، حطيته في un bol ولا قرعه ولا، دخلوا الموس تاعكم يسخن مليح، نشفوه بال serviette ولا une serviette ولا، وقسموا الكيكه تاعكم باش تنقسم تمتم. انا ما درتش موس منشار، ماشي موس منشار، يعني موس عادي تقسموها. يعني même la spatule اللي ترفدوا بها انايا كيف درتها في الماء سخون، يعني باش نرفدها بسهولة. هاي ليك الكيكه تاعي كما راكم تشوفوا ماهيش عالية بزاف، انا ما نحبهاش عالية. تحبوها عالية ما عليكم الا تخيروا moule اصغر. هذا ال moule هذا 26 سنتيمتر، تحبوا ال moule اصغر تجيكم عالية. voilà، ان شاء الله تكونوا استفدتوا، ان شاء الله تكون تعجبكم la vidéo هذه. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. ما عليا الا نقول لكم سلام.